صباح الخير خياتي، ان شاء الله تكونوا كامل بخير على خير. خياتي العزاز، اللي راهي دايرتي abonnée نقول لك شكرا، واللي راكي حديري لي نقول لك شكرا شكرا شكرا. اليوم فيديو جديد وموضوع جديد ان شاء الله. الموضوع تاع اليوم كيفاش ندير باش نشد فمي في وسط التجمعات اللي هما التجمعات تاع النساء، اللي انت كي البهلوله غير انت بلا بلا بلا، غير انت اللي تهضري وهما ساكتين، هما يسمعوا وما يهضروش. ويلا وليدك يقرا القران تهضري، ويلا وليدك جاب مليح المعدل تهضري، ويلا جاتك الدار تهضري، ويلا كنتي حابة ديري projet صغير تهضري، والله ما ينجح لك. عندك لك انت كي راكي تقولي لهم رايحين يصفقوا لك كي تنجحي، رايحين يوقفوا معاك، رايحين يدعموك، بالاكي وبالاكي وبالاكي كاكي روحك انت، بالك صح نيه وبالك صح جايحه، بصح تعلمي الخبث كيما هما، تعلمي كيما هما يسمعوا ما يهدروش، دايما حاجتهم مقضية في الكتمان، وانتيا والو، انتي كل حاجة الناس كاع يسمعوها، الناس كاع سامعين بحكايتك، واش رالك راجلك، واش درتي، ولا راكي ثقيلة ولا لا لا، الا عندك الدار ولا لا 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 لا، خليها لروحك، خليها لروحك، كاكي روحك انتي لداخل في وسط الجماعة، هضري مع روحك، قولي هما علاش كاع ساكتين غير انا بلا بلا، علاش غير انا اللي كما يقولوا جايحه ومذلوله، حكايتي نهضرها. هما bien sûr راح يقولوا لك ايه ومعليش ويسمعوا لك، وبصح هما قسما بالله غير لداخل متمنين لك الشر. يقول لك من غير بابا ويما الناس كامل كذابه، متأمنيش الناس. تكوني في الجماعة السكتي، السكتي تعلمي فن السكوت، السكتي سقساوك حاجة تقدري تقولي لهم حاجة ما تخصكمش، اما سقساوك على الدراري، اما سقساوك على راجلك، اما سقساوك على الدار، قال حاجة والله ما تخصكم، هنا تحبس. يعودوا باش يسقسوك يحشموا. الا انتيا كنتي في وسط الجماعة بديتي راجلي وفلان وراح ندير projet، وليدي قرا، بنتي جابت كذا، اقسم بالله ما تزيدي تشوفي الربح في حياتك. افطني يا البهلوله، افطني افطني، تعلمي منهم، تعلمي كيما راهم يديروا هما. هما على ما علاش يسكتوا، هما علاش ما يهضروش، هما علاش يسمعوا برك، parce que على بالهم بلي انت اللي تفرغي، انت اللي تهضري، انت اللي تجيهم كيما يقولوا كسره واجدة. لا لا اختي، تعلمي، تعلمي تسكتي، تعلمي تكوني posée في وسط الجماعات، تعلمي عارفي كيفاش تردي، ماشي بدون كيما يقولوا بقلة التربية، لا لا، رجعي بحاجة ما تخصكمش. قال زعما راكي ثقيلة، حاجة ما تخصكش، بيني وبين راجلي، والله غير طولتي باش رفدتي، ما عيب تسقسو هكا، سمنتي شينتي، وكتا تروحي لداركم، وكتاش هكذا، بنتك شحال جابت المعدل قرات، ما تهضريش، ما تزيديش تهضري سرك يا البهلوله. يديروا بك من بعض الحكايات، يديروا بك الجماعات، غير انت اللي تولي كارثة بيناتهم، parce que علاش تهضري بلا بلا، ما تقدريش تشدي هذاك الفم ديالك. من بعد تقولي يا خا واش درت، لا لا، تجي وحده تسقسك فيه وحده قولها ما تدخلينيش، تروحي سقسيها direct. تعلمي كيفاش ترجعي. تجي تقول لك فلانه هدرت عليك، قولها ما تحكيليش، ولا غير فلانه كانوا يشروا عليك، خليهم، قلت ليهم غير هكذا، ما تدخليش في لعبهم. حبيتي تعيشي à l'aise وتعيشي مهنية في حياتك انت وراجلك ووليداتك، عيشي لراجلك لوليداتك، تعيشيش حكاية الناس. بغاو يقولوا عليك مدلوله، بغاو يقولوا عليك معفونه، بغاو يقولوا عليك ماشي شاطرة، بغاو يقولوا عليك سحاره، بغاو واش حبوا يقولوا عليك، خليهم. ياك انت داخلك على بالك واش عندك، وعلى بالك بينك وبين ربي، ربي يعرف واش راكي دايرة. الحمد لله. هدرة الناس ما تزيد ما تنقص. الرسول عليه الصلاة والسلام وهدروا فيه، قالوا مجنون، قالوا ما خلوا ما قالوا، فهمتوني؟ اما الناس خليهم دايما طرف ثالث ورابع وخامس وسادس. شوفي l'entourage ديالك، وليداتك، راجلك، c'est bon. ما تعطيش للناس فرصة باش يدخلوا لك في حياتك، ما تخليش وما تعطيش فرصة للناس باش يدخلوا لحياتك ويولوا يعرفوا الكبيرة والصغيرة. ولا تقولي زعما ندير هكا projet ونمدو لفاميلتي، صدقيني يدخلوا يشوفوا واش راكي تحطي برك، والله يا jamais يديروها، اقسم بالله. دايرين لك هذيك l'abonné باش يقرعجوا واش حتحطي، c'est tout. وحده ما تحب تشوف وحده اخر منها، فهمتيني؟ براني راهو بعيد. البراني راه بعيد، اما القريب ليك قسما بالله ما يحبك يشوفك ناجحة، بالعكس. اما عندك projet خليه لروحك، بينك وبين روحك، عندك حلم بينك وبين روحك، عندك امنية خليها بينك وبين روحك. تعلمي البهلوله شدي فمك، تعلمي رزني روحك، اتعلمي تسمعي وما تهضريش. يقول لك الفم المزموم ما تدخلو دبانه. امشي على هذا المنطق، نسكت ما راح يصرى والو، تهضري يبداو تولي تهضر اللي ما هضرتيهاش انت يقولوا انت، parce que يعرفوك الناس باللي بلا بلا، باللي تهضري غير في الفارغ وتهضري وغير انت اللي تهضري، هما ساكتين ما يخافوش. ان شاء الله يكون عجبكم الموضوع تاع اليوم. سلام.